Il va falloir qu'on soit déjà prêt physiquement. Il va falloir qu'on ait notre effectif. Et qu'on mojoud kamin, matkouch anna les blessures. On a de la Coupe d'Afrique, ben, les 2-3 cadres ou la 4 cadres, les mouhimin, et qu'on nous. Après, on a le waqf half la Coupe du Monde, qu'on a un achi 10 jours, ben, chen khoud moumzien. L'état d'esprit kain, indien groupe, les kebrit khatel ala l'bled, ni kejou ki tkatlo, Abidjan, arfin, daro, ma daroch le match fil moustawab, hakti omat talmo, chal ma l'abouch l'Afrique subsaharienne. ودرنا هذا الماتش بالعاني باش نكونوا في ديفيكولتي دونك ملي جات هذه ديفيكولتي خصنا نفرحوا ولا كنا ربحنا بجوج ولا بواحد ولا عندنا مزيان يمكن كنا غنتلقاو عندنا دي ماتش امبورطون وكنقولها هاد لا كومبيتيسيون خصنا نعرفوا ملي ماشي سهله ما نديروش كثار من هذا الشيء بالحق خصنا نكونوا لي بيي سور تير ملي حنا عارفينها كاملين دابا بحال هذا لو بوزيتيس ما كاين بحال اللي كاملين باغيين يقولوا صعيبه والافريك يا حنا عارفينها حنا ما كنقولوش ما بغيناش نديوها ما كان عمري ما قلت هادشي حنا اوني دي كومبيتيتور بالحق سي اون كومبيتيسيون كي تري ديفيسيل ا غاني بور لي ماروكان بعدا انا كنقول لا فيريتي ها راه راه كتقيس بيان سور كيقولوا هذا كيتحبع هذا لا كنقول الصراحه والصراحه il faut avoir la réalité de la coupe d'afrique pour l'équipe nationale du maroc donc gutcha il faut qu'on passe ce barrage psychologique كنخدموا عليها دري عارفينها On connaît les tenants et les aboutissants. Bien sûr, bien sûr, des matchs, si ça va être difficile, mal la chaleur, mal fraki, un homme des qualités, toutes les équipes africaines, un homme des stars. Tu vois, un homme de l'Ava, l'Amna, le Côte d'Ivoire. الناس كيهضروا على لا كوت ديفوار بحال اللي هما ناقصين علينا حتى هما عندهم واحد في غالاتاساراي عندهم واحد في دورتموند عندهم واحد في لاتزيو دغوم عندهم واحد سبورتينغ عندهم واحد كان في لونس عندهم واحد كان في برشلون العام اللي فات سي كوم سا حنا عارفين ما فاباس كاشي انا عمري ما تحبعت كتعرفوني دابا انا ولد بلاد ولد بطوله ماشي ولد جيت كتهضروا على لافريك بحال اللي انا جيت من برا وملي كانوا كيجيو من برا ما كتقولوش هما ما كيعرفش لافريك انا كنعرفها لافريك وغنخدم عليها وان شاء الله يمكن غنديوها يمكن ما غاديش نديوها بالحق مع هاد جروب انا تيق ملي نقولوا نديروا شي حاجه بالحق افيك لي بيي سور تير افيك دو لومبيسيون اي دو لوميليتي هادشي اللي خصنا باش نديو الكوب دافريك ان شاء الله ونحترموا اي فرقه اي فرقه ماشي سهله لا تنسوا الاشتراك في قناه الايام 24 وتفعيل خاصيه الجرس ليصلكم كل جديد